ها؟ يعني شلون ما ياخذ فيه؟ تقريبا يعني ما ياخذ، خلينا نقول على تقدم جنب. اي يعني اذا يريد ياخذ في الشغلات جدا بسيطة. اي تقدم جنب صغار، واحد كل من له واحدة من عندهم. انا من الناس تستلمها اي الله كريم، منا ذاك اليوم ان شاء الله سالت. اي هاي طبعا مناسبة جيدة، واحد يقعد على الدراجة ويقوم يصور. ما عندك تصريف اليوم؟ لا. انت قاعد هنا ما شدك. بعد من انا داير نعد فلوس الساعات اقول له ما عندي. اي والله انا غير خامس خمسة خطير. هاي الدكتورة مالته وانت ما هي الو عند عليه زين خليه يشتغل على الثقة. الدكتورة صابرة الدوالي كلها مدري وين مو فاهم. اي والله حاير هو. انا اروح الدكتور ثاني. بس اقول لك والله هو معقد الامور مطيع اكثر من حجمها، يعني هسه هي مو راح تجي العطلة، خذ عليك كيفها بالعطلة. يقول انا متك الله يتم من وقت العمل اوديه. اي ايش بيها؟